إذا السلام عليكم ورحمة الله إخوتي الطلبة، مرحبا بكم في هذا المباشر، في هذا الفيديو المباشر إن شاء الله اللي غنخصو اليوم لطلبة اس ام بي 3 بالضبط إلكتريسيتي اس 3. دونك في هذه الحالة غنشوفو مثلا في هذا الفيديو غنشوفو فيه لو كورون هذوك لا طونسيون سينوسويدال. دونك لا طونسيون سينوسويدال دونك كنعرفوا بانه اي دونك عندك ليكواسيون ليكواسيون دو لا طونسيون سينوسويدال. Donc la tension, donc l'équation de la tension sinusoïdale s'écrit comme ça. U de t est égal U max cosinus 2p sur la période t plus la phase. Donc هذه هي l'équation ديال donc c'est l'équation ديال la tension sinusoïdale. Donc sinusoïdale ça veut dire quoi؟ يعني sinusoïdale يعني constante بحال الكوسينوس بحال السينوس فهمتي. ce sont des fonctions sinusoïdales و l'équation ديالها هي هذه كتكتب على الشكل التالي U de t est égal à U max cosinus entre parenthèses 2p sur t plus phi. Donc شنو هي t؟ donc هي t c'est la période بالعربية والدور. donc t كم يساوي بدلالة التردد en fonction de la fréquence il y a 1 sur f. هاد phi c'est la phase. donc il est déterminé à des conditions initiales. Ça va? EM, il y a l'amplitude maximale. L'amplitude maximale. مزيان. دونك غنشوفو واحد اكزرسيس، اكزرسيس غناخدو في واحد لا سيري. دونك اكس دو تي، عندنا واحد اكس دو تي هي هادي x de t est égal 2 racine 2 cosinus 100 pi t plus la phase pi sur 6. donc هذا واحد la fonction. donc la fonction de x de t est égal 2 racine 2 cosinus entre parenthèses 100 pi de t plus pi sur 6. donc هذا واحد اكزرسيس في واحد لا سيري نتاع واحد لا فاكولتي في واحد لا فاك. دونك اول سؤال اش قال لك؟ كالكولي ديت اكس سور ديت اكس دو تي سور ديت تي. دونك نحسبوا لا ديريفي ديال هادي فهمتي. دونك نحسبوا لا ديريفي ديال هادي donc dit x sur dit t. donc نحسبوا لا ديريفي ديال هادي. donc لا ديريفي ديال هادي donc est égal 2 racine 2 في لا ديريفي ديال هادي لاننا كنعرفوا لا ديريفي donc il y a cosinus a plus b دي ax plus b في الماط. donc لا ديريفي ديال هي شحال؟ لا ديريفي ديال كوسينوس ا اكس بي هي ا في كوسينوس بريم. كوسينوس بريم هي موان سينوس ا اكس بلس بي. مزيان. دونك نفس الطريقه دونك لا ديريفي ديال هادي
بغاتي هي دونك هي 2 راسين 2 في لا ديريفي ديال هادي. دونك لا ديريفي ديال هادي دونك نديروها في لا ديريفي دونك ديال كوسينوس سون بي تي بلس بي سور 6 دونك est égal. دونك لا ديريفي ديال هادي بحال قلتي هادي هي ا دو تي بلس بي فهمتي. دونك لا ديريفي ديال هادي هي لا ديريفي ديال سون بي تي اللي هي 100 كنخرجوها. دونك 2 راسين 2 في لا ديريفي ديال الكوس. شنو هي لا ديريفي ديال الكوس؟ هي موان سين، هي موان سين 100 بي دو تي بلس بي سور 6 مضروبة فاش؟ مضروبة في هادي. نورمالمون خصنا نديروها هنايا في بي 100 بي 100 بي. جو ميكسكيوز واخا باش نعاود ليها. دونك ايتيغال هي جوج موان 2 راسين 2 في هادي اللي هي فهمتي بحال قلتي هادي هي هادي كامله مضروبه 100 بي فهمتي. دونك في سينوس 100 بي دو تي بلس بي سور 6 مزيان. ما عرفت واش الصوره باينه ولا لا. واش ما عرفت واش كنتمنى الاخوان الطلبه الا بان هادشي مزيان الا ماشي يقولوها ليا. واش الاخوان واش باين مزيان ولا لا؟ باين مزيان. المهم كنتمنى الاخوان الا ما بانش يقولوها ليا. دونك ايتيغال دونك شحال كتساوي هادي؟ دونك الا حسبتي هادي غتلقى فيها 200 بي. دونك 200 دونك غتكون موان 200 بي سينوس 100 بي دو تي بلس بي سور 6 مزيان. دونك اذا حسبنا هذه دونك كنعرفوا واحد القاعده في المات كتقول لنا شنو هي القاعده. كتقول لك بانه دونك كنعرفوا حنايا اش كنعرفوا بانه ليكواسيون دو لا طونسيون سينوسويدال كيكون فيها دائما كوسينوس كاين ولا لا. دونك عندنا هنايا سينوس 200 غاسين 2 جو ميكسكوز هنايا غاسين 2 دونك هنايا غاسين 2 نسيت هنايا غاسين 2 موان حيت لانه 100 مضروبه في جوج غاسين جوج هي 200 غاسين 2 جو ميكسكوز فوا بي. دونك كنعرفوا واحد القاعده في المات يعني هذه خصنا نحولوها للكوسينوس كاين ولا باش تكون عندنا ليكواسيون. دونك كنعرفوا واحد القاعده في المات كتقول لنا بانه موان سينوس شي حاجه كتساوي كوسينوس في بلس بي سور 2 كاين ولا لا. وعندنا واحد القاعده ثانيه كتقول لك سينوس في كتساوي كوسينوس في موان بي سور 2 مزيان. كنتمنى الاخوان واش ما عرفتوش بان هادشي ولا لا. المهم كنتمنى الاخوان الطلبه باش مزيان يقولوها لي. دونك هاد القواعد كاينين هادو جوج مزيان. دونك عندنا هنايا شوف عندنا هنايا موان سينوس. دونك عندنا موان سينوس شي حاجه. دونك اش من قاعده نطبقوا هادي. دونك فيه بحال قلتي هي هادي كامله. دونك نديرو دونك نحولوها للكوس. دونك كيفاش غدير؟ دونك هادي هي دونك لا ديريفي دو اكس دو تي سور لا ديريفي دو تي ايت ايغال. دونك عندك موان سينوس شي حاجه. دونك اش من القاعده هي هذا. دونك هذه اللي غنطبقوا. دونك هي 200 200 غاسين 2 بي كوسينوس كوسينوس دونك اش دونك كوسينوس بي تي هذه بي فوا تي بلس بي سور 6 شنو نزيدو ليه؟ نزيدو ليها زائد بي على 2 زائد بي على 2 مزيان زائد بي على 2. دونك ايتيغال 200
racine de P cosinus 100 P T. دونك شحال كتساوي هادي؟ دونك اخواتي الطالبات تلقاو فيها جوج بي على 3. دونك زائد دونك لوحتو المقام تلقى فيها جوج بي على 3. دونك هادي كتساوي دونك لا ديريفي دو اكس دو تي سور لا ديريفي دائما اخواتي الطلبه الا لقيتو فيها سينوس حاولوا تطبقوا واحد القاعده هنا. دونك عندك هنا موان سينوس شي حاجه، دونك كنطبقوا هذه. الا عندك سينوس شي حاجه كتطبق هذه القاعده، كدير موان بي سور 2 ماشي بي سور 6 بي سور 2 جو ميكسكوز بي سور 2 بي سور 2 هادو تري امبورطون. دونك هادي هادشي اللي كتساوي دي اكس سور دي تي. مزيان. دونك السؤال الثاني غنديرو هذيك لا بريميتيف ديالها. دونك اش عندنا هادي. دونك دابا هادي عندنا هادي ها هي. دونك نحسبوا دابا لا بريميتيف واخا باش نكتبوا هادي نكتبوا هادي اكس دو تي نعاودو ليها اكس دو تي واخا باش نحيدو هادي كاع x de t est égal donc 2 racine de cosinus 100 p de t plus p sur 6. Bien. Donc اش بغينا دابا؟ دونك نحسبوا لا بريميتيف ديال x de t دي تي. دونك لا بريميتيف ديال هادي دونك يعني الداله الاصليه. دونك ايتيغال لا بريميتيف دو راسين دو كوسينوس 100 بي تي بلس بي سور 6 دي تي. دونك ايتيغال دونك نخرجوا هذا 2 racine 2 il reste cosinus 100 p t plus pi sur 6 dt. مزيان. دونك كنعرفوا اجيو كاع هنا. دونك كنعرفوا بلي انه لانتيغرال كوسينوس ديال شي حاجه مثلا ا دو اكس زائد بي في الماط الانتيغرال ديالها شحال كتساوي؟ هي كتساوي 1 على ا في لا بريميتيف ديال الكوس. اشنا هي الداله الاصليه ديال الكوس؟ دونك كنعرفوا بلي ان الداله دونك الاصليه ديال الكوس هي السين. مزيان. سينوس ا اكس زائد بي. مزيان. دونك تري امبورطون. والانتيغرال ديال سينوس ا اكس زائد بي دونك كتساوي هنا كنزيدو فيه واحد الكونستونت صافي كنزيدو واحد الكونستونت. والانتيغرال ديال سينوس ا اكس زائد بي هي 1 على ا في سينوس. شنو هي الانتيغرال ديال سينوس؟ هي دونك كاين الكوس هي سينوس. الكوس هي السينوس. مزيان. والانتيغرال ديال السينوس هي موان كوس ا اكس زائد بي. مزيان. زائد واحد الكونستونت افيك سي انتمي بارتينا اخر. دونك نطبقوا هذه القاعده هنايا. دونك ايتيغال 2 راسين 2. دونك شنو هي هذه؟ دونك لاحظوا الا طبقت هذه القاعده هنايا عندك ا. شنو هي ا؟ هي هذه. دونك اذا زدنا هنا تكون سور 100 بي. فاش؟ في الانتيغرال ديال الكوسينوس اللي هو سينوس 100 بي تي بلس بي سور 6. مزيان.
بما أنه عندنا هنايا سينوس كما قلنا من قبيله، يعني خصنا نحولوها للكوس. عندك سينوس شي حاجة، سينوس شي حاجة. دونك اش من قاعدة نطبقو هنايا؟ لاحظ جيدا، اش من قاعدة نطبقو هنايا؟ عندك سينوس في كتساوي كوسينوس في موان بي سور 2. عندك موان سينوس في كتساوي كوسينوس في بلس بي سور 2. دائما خصنا نحولوها للكوس، خص ضروري يكون فيه كوس. وشوفوا لاحظوا هنايا اش عندنا هنايا؟ واش عندنا موان سينوس شي حاجة؟ لا، دونك عندنا سينوس. دونك اش من قاعدة غنطبقو هادي؟ دونك غنديرو كوسينوس في موان بي سور 2. دونك نديروها. دونك يتيكال 2 racine 2 sur 100 et دونك اش قلنا؟ غنديرو كوسينوس في موان بي سور 2. في شنو هو هذا؟ فهمتي؟ كوسينوس 100 بي تي بلس بي سور 6 غنديرو موان بي سور 2. فهمتي؟ موان بي سور 2. Donc est égal 2 racine 2 sur 100 p cosinus 100. Donc vas-y نديرو هكا. Donc vas-y نديرو هادشي. بي تي دونك شحال كتساوي هادي؟ غتلقى فيها موان بي سور 3 اللي حسبتيها. دونك سي سا. دونك لانتيغرال ديال اكس دو تي تي دو تي كتساوي هادي. فوالا. دونك عطانيك عاوتاني. دونك عندنا عاوتاني إيكغيك دو تي. دونك عندنا عاوتاني إيكغيك دو تي. إيكغيك دو تي est égal moins 3 racine 2. Donc السؤال التالي هذا. donc moins 3 racine 2 sinus 100 p t moins p sur moins p sur 6 moins p sur 6 مزيان moins p sur 6. دونك هذا اول حاجه خصنا نحولوه. فهمتي؟ دونك ايتيكال. دونك عندك موان سينوس في كما قلنا. دونك غنزيدو ليها بي سور 2. دونك باش نحولها لكوسينوس هي 3 دونك إيكغيك دو تي كوسينوس 100 بي تي موان بي سور 6. دونك غندير نقسم منها بي سور 2. دونك هي هادي ناقص 3 زائد هي هاديك. هي هاديك ناقص بي سور 3. دونك غنديرو هنا اش غنديرو؟ زائد ولا ناقص؟ دونك عندك هنايا موان سينوس. دونك غادي نديرو زائد هنا غنديرو زائد. هاهي موان سينوس. دونك عندك هنايا موان سينوس. عندنا هنايا موان سينوس. دونك غنديرو زائد. دونك إيتيكال 3 racine 2 كوسينوس 100 بي تي. دونك نوحدو المقام هنايا. دونك إلا درنا هنا 3 ناقص بي زائد 3 تعطيك ناقص 2 ناقص بي زائد 3. دونك 2 على 6 هي 1 على 3. دونك كتبقى لك هنايا زائد بي على 3 جو بونس. ناقص بي على 3 هي هاديك. دونك إيكغيك دو تي هي دونك عندنا هادي. من بعد اش قال لك؟ اش قال لك السؤال الثاني؟ قال لك حسب ليا دونك كالكولي لو ديكالاج اوغير. دونك قبل لو ديكالاج اوغير نحسبو دلتا فو. من بعد نحسبو دلتا فو هو الاول. دلتا فو شحال كيساوي؟ هي هادي. دونك كنديرو دونك هي بي سور 6 موان بي سور 3.
Donc, بحال قلتي donc il y a pi sur 6 moins pi sur 3. ناقص pi هي هذيك. دونك كنديروا هذا دونك كنديروا هذا ناقص هذا كاين ولا كنديروا هذا ناقص هذا هذا ناقص هذا فهمتي هذا ناقص هذا ولا ماشي هذا ديتا فيو هي لا فارياسيون دو فاس لا فارياسيون دي فاس كيتسمى لا فارياسيون دو فاس كيتسمى لا فارياسيون دو فاس هذا دونك ديتا فيو لا فارياسيون دي فاز جو بونس راه درتو في الكور هذا دونك لا فارياسيون دو فاز دونك يكون ليتا فينال موان هذيك لا فاز فينال موان لا فاز انيسيال كيساوي دونك لا فاز دونك كيدير دونك موان بي سور 6 دونك كيساوي موان بي سور 6 جو بونس موان بي سور 6 من بعد غنحسبوا لو ديكالاج من بعد حسبنا لو ديكالاج دونك نحسبوا لو ديكالاج كيقول لك حسب لي لو ديكالاج اوغير دونك لو ديكالاج اوغير باش كنرمزوا ليه بالطو دونك لو ديكالاج اوغير شحال كيساوي طو قاعده فهمتي جو بونس درتوها في الكور هي لا فارياسيون شتي دابا علاش حسبنا لا فارياسيون دونك غنحسبوه حين نستعملوا في لو ديكالاج اوغير هي دلتا فيو سور اوميغا شنو هي هاد اوميغا عندنا واحد القواعد شي قواعد هما فهمتي شي قواعد دونك تي الا عندك وحده فهمتي الا عندك واحد شي حاجه كدور دورانيه الا بغينا نحسبوا لها البيريود هي دو بي فوا اوميغا كاين ولا لا شي حاجه كدور سينوسويدال شي حاجه دونك لو بيريود ديال سينوسويدال هي دو بي فوا اوميغا دونك في هذه الحاله اوميغا شحال كيساوي هي تي سور دو بي كاين ولا لا دونك تي سور دو بي هكاك مزيان دونك اجي هنا كاع دونك يتيكال دونك طو في هذه الحاله دونك هي دلتا فيو سور نعوضوا هذه هي تي سور دو بي دونك يتيكال فهمتي هي دلتا فيو فاش في لانفيرس ديال هادي اوميغا كتساوي دو بي لا يا ربي بلاتي لا يا ربي دو بي سورتي سمحوا لي غلط هنايا لا اوميغا كتساوي دو بي سور تي اللي بغيت نكتب بغيت نقول لكم بانه اوميغا كتساوي دو بي اف اللي كتساوي دو بي فوا التردد لان التردد هي تساوي 1 على تي فهمتي دونك حنا هذه كتهمنا ميكسكيوز اوميغا لا فيتيس تي اونغولير دو روتاسيون لا فيتيس اونغولير ديال شي حاجه كدور فهمتي ديال شي حاجه فهمتي دو روتاسيون كتساوي دو بي سور تي دو بي دونك انا نديرو فيه دو بي سور تي دو بي سور تي دونك دو بي سور تي ماشي كنعاودو ليها دونك طو اش قلنا كتساوي دلتا فيو سور اوميغا عندنا اوميغا شحال كتساوي هي دو بي سور تي هذه معروفه هذه قاعده معروفه لا فيتيس اونغولير دو روتاسيون هي دو بي سور تي كتساوي كذلك دو بي اف في التردد
Donc, est égal. Delta phi sur oméga شحال يساوي 2p sur t اللي هي كتساوي دلتا phi fois l'inverse ديال هذا sur 2p est égal. شحال لقينا في هذه دلتا phi هي ناقص p sur 6 مضروبة في t sur 2p. On va simplifier par p. Donc طو شحال لقينا فيها شحال بقى شحال يبقى لنا هي موان تي سور يبقى لك موان تي سور شحال 12 جوج مزيان. وحنا كنعرفوا لاحظ جيدا حنا كنعرفوا بلي فين هي القاعده تفهموا معنا واخا اش عطاوينا هما عطاوينا واخا عطاو لينا 12 اف عطاوينا هذه فين هي هذيك اللي لقينا دابا المهم هذه ها هي شفتيها. دونك هذه لاحظ جيدا هذه شنو هي هذه اون جينيرال هذه هي دو بي سور تي كاين ولا دو بي سور تي هذه دو بي سور تي. دونك لاحظ عندنا دو بي سور تي كتساوي شحال 100 بي. دونك حنا الا بغينا تي شحال كتساوي في نظرك دونك تي شحال كتساوي في نظركم دونك غدير هادي طنطن. دونك اول حاجه نسبيفو مع بي دونك كتبقى لك جوج على شحال جوج على 100 كاين ولا جوج على 100 اللي هي واحد على شحال واحد على 50. دونك تي شحال كتساوي واحد على 50. دونك هادي لقيناها تي شحال كتساوي واحد على 50 مزيان. دونك نعوضوها دونك اجيو نعوضوها هنايا في هادي كتساوي ناقص نعوضوها ستي بهادي هي واحد على 50 على 12 كتساوي ناقص واحد على 50 في 12 إلا حسبتوها تلقاو فيها ناقص واحد على 600. دونك هادي دونك لو ديكالاج اوغير لقينا فيها ناقص واحد على 600. فوالا ان شاء الله غدا ان شاء الله نكملوا هاد ليكزارسيس ان شاء الله. كنتمنوا انكم تفهموا ان شاء الله تفهموا هاد ليكزارسيس. سي اسكيل y a des questions vous avez posé des questions en commentaire cet exercice ان شاء الله et bon courage.